حوادث حيرت العلماء، مجموعة من الألغاز العلمية والأسرار والظواهر الطبيعية التي لم يتمكن العلماء من فك ألغازها حتى اليوم، على الرغم من التطور التكنولوجي الهائل في أجهزة البحث العلمي. هل سبق ورأيت أحداً دخل بغيبوبة وخرج بلغة جديدة؟ في عام 2010 استيقظت مراهقة من غيبوبة غير قادرة على التحدث بلغتها الأم الكرواتية، ولكنها تتحدث الألمانية بطلاقة، ولا يزال من غير الواضح كيف قام دماغها بتصنيف ما يكفي من اللغة للسماح لها بالتحدث بها بطلاقة. ولماذا دفعت الغيبوبة كل تلك المعرفة الكامنة إلى الانتشار؟ وهذه ليست الظاهرة الوحيدة التي لا يستطيع العلماء تفسيرها، فقد كشف عن ظواهر غامضة من جميع أنحاء العالم لا يزال العلماء يحاولون اكتشافها وفك طلاسمها. هل سمعتم عن انفجار توغنوسكا؟ في 30 من يونيو من العام 1908 دمر انفجار هائل غابة كاملة في سيبيريا بالقرب من نهر البودكاست، ويعتقد أن الانفجار خلف كرة نار وصل قطرها إلى نحو 100 متر، ما أدى إلى محو نحو 80 مليون شجرة، وهو الحادث الذي عرف بانفجار توغنوسكا، ونتج عنه طاقة مثل التي خلفتها قنبلة هيروشيما الذرية بنحو 185 ضعفاً. وحتى الآن وبعد 100 عام لم يفسر العلماء سبب هذا الانفجار، وكان التفسير الأكثر شيوعاً آنذاك هو سقوط نيزك على الأرض أدى لهذا الانفجار الكبير، ولكن العلماء لم يجدوا أي أدلة أو شظايا لهذا النيزك المزعوم. ننتقل إلى حفرة عش النسر، ويطلق عليها أيضا حفرة النار، وتوجد في جنوب شرق سيبيريا أيضا، وهي عبارة عن تشكيل صخري كبير على هيئة حفرة يبلغ قطرها حوالي 520 قدما. وقد تم اكتشاف الحفرة على يد عالم جيولوجي في عام 1949 يدعى فاديم كولياكوف، وتدعي الأساطير أنه مكان ملعون، وبالفعل لا تجرؤ الغزلان أو الكائنات الحية بالمنطقة من الاقتراب منه. وحاول العلماء تفسير الحفرة وتأثيرها غير المرئي على أنها حدثت بسبب عامل جاء من خارج الأرض، أو نتيجة لانفجار الغاز الطبيعي على سطح الأرض، أو نتيجة تكونات جيولوجية، مع العلم أن كل تلك التفسيرات لم تلق قبولا، وما زالت حفرة عش النسر لغزا أمام علماء الجيولوجيا. هل سمعتم عن الدواء الوهمي؟ فكرة الدواء الوهمي هي فكرة مطروحة منذ القرن 18، وفي دراسة لجامعة هارفارد لتأثير الدواء الوهمي الذي يعتمد على الإيحاء، فقد وجدوا أن الأدوية الوهمية يمكن أن تحدث تغيرات بنتائج التحاليل، على الرغم من أن العلماء لا يعترفون إلا بالأدوية الملموسة والتأثيرات الكيميائية التي تحدث بالجسم، كتأثير الأندروفين أو الدوبامين والذي يفرز في الدماغ مثلا. احتراق ماري ريزر. في الأول من يوليو عام 1951 شهدت مدينة فلوريدا واحدة من الليالي الثقيلة الحارة. دخلت ماري إلى شقتها ثم أشعلت سيجارا، وكانت في 77 من عمرها. وفي الصباح استيقظت بانسي وهي جارة وصديقة ماري على رائحة غريبة، فظنت أن الرائحة تنبعث من مجاري المياه الخاصة بها. ذهبت لماري لتتناول معها الإفطار، وعندما اقتربت من الباب شعرت بحرارة شديدة، وشاهدت مصارع الباب تنصهر أمام ناظريها، فصرخت وطلبت النجدة من الجيران. وبعد محاولات عديدة تمكنوا أخيرا من فتح الباب، وكان ما شاهدوه داخل هذه الشقة في غاية الغرابة. وجدت جمجمة ماري على الأرض بجانب قطعة صغيرة من قدمها وقطع أصغر من كبدها، وقد تناثرت على الحائط. أما الأواني والأثاث فقد انصهرا بالكامل، لكن ما لم يتم العثور عليه هو سبب هذا الحريق، ليبرز حينها مصطلح الاحتراق الذاتي، بديلا عن عجز المحققين والخبراء في اكتشاف سبب اندلاع الحريق في المكان وحل لغز وفاة السيدة ماري. ننتقل إلى أصوات المحيط الغامضة. في العام 1991 وأثناء عمل مختبر المحيط الهادئ التابع للاتحاد السوفيتي آنذاك، سجل المركز أصواتا متعاقبة بعدة نقاط ومواقع بالمحيط،
ولثوان معدودة، وكأن قطارا يسير تحت الماء وينتقل من محطة إلى أخرى وهو يصدر ضجيجه المعروف به. واستطاع العلماء تحديد مصدر الصوت، وكان بين أستراليا وأمريكا الجنوبية، وكان الصوت يأتي من حين إلى آخر ويتغير من موسم إلى آخر. وقد فسر العلماء هذه الظاهرة بأنها تأتي بسبب الأنشطة البركانية في أعماق البحار والمحيطات، إلا أن هذه الفكرة رفضها كثير من العلماء، مستبعدين إياها دون أن يقدموا تفسيرا علميا واضحا لسماع تلك الأصوات الغامضة من أعماق المحيط. ولله في خلقه شؤون. أعزائنا المتابعين، نرجو أن تكونوا قد استمتعتم بهذه الجولة. إن أعجبكم المحتوى نرجو الاشتراك وتفعيل زر الجرس ودعم القناة. دمتم في أمان الله. الصوت الفريد. عندما ينسج الصوت معنى الحرف